Hallo schön, hier ist Frau نورة. أهلا بيكم في قناتي أنا فراو نورة. عندك مشكلة ما بتعرفش تتكلم ألماني؟ بتعرف جمل، بتعرف بعض الكلمات، بس ما عندكش حد تمارس معاه اللغة؟ أنا هساعدك وأنا هكون البارتنر بتاعك اللي هتمارس معاه اللغة. طيب، وانت دلوقتي بتشوف اول فيديو من سلسلة كورس المحادثة غالن شبيلن. خلي بالك في القناة في كورس محادثة تاني، وهو عبارة عن كورس برضو محادثة هيساعدك تتكلم، ولكن فكرته مختلفة خالص عن الغالن شبيلن. الكورس اللي انت بتشوفه دلوقتي او الفيديو اللي انت بتشوفه دلوقتي هو غالن شبيلن، اي تلاعب الادوار. انت هتكون A، انا هكون B. لكن الكورس التاني اللي موجود اللي هو كورس المحادثة اللي موجود على القناة هو عبارة عن ان انا بديك معلومات عن اي موضوع، وبعد كده ببدأ اديك جمل وبقول لك ممكن تسأل وتتكلم ازاي عن الموضوع ده. لكن بقى هنا فكرة كورس المحادثة مختلفة وجديدة خالص، وهي عبارة عن ايه؟ هو عبارة ان احنا هناخد موضوع زي مثلا الاسجفون هايتن، وهي عادات الاكل. طبعا كلنا عندنا عادات واحنا بناكل، وقت التلفزيون عندنا عادات في الاكل عموما. ده الدرس الاول. زي ما انت كده شايف انا هوديك بس نظرة سريعة. بتلاقي بعض الجمل دي انا هبدأ ان انا احفظها، ولازم ان انا اكون عارفها علشان لما اجي اعمل محادثة عقلي يبقى متبرمج ان انا هقول الجمل دي. طيب الكورس ينفع لأي حد مبتدئ في اللغة لحد مستوى الألف فاي. بالنسبة بقى للبي اينز للبي 2 هيبقى ان شاء الله برضو هيبقى فيه كورس محادثة، ولكن الفرق ان هو هيبقى اوف دويتش بس باللغة الألمانية فقط، يعني مش هيبقى فيه لغة عربية زي الفيديو ده. طيب، كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنبدأ نقرأ الجمل، وهبدأ ان انا اقرأها واترجمها. احنا مش هنشرح قواعد في الكورس المحادثة، ولكن انا بقرأ جملة وانت بتعيدها ورايا وبتحاول تحفظها. بعد كده هنعمل بقى الغولن شبيلن، وهتشوف ازاي الفيديو هيكون مفيد. ما تنساش تشترك في القناة، ويلا بينا نبدأ. طيب، Sätze يعني الجمل. أول جملة معايا ich esse eine Pizza. أنا esse أكل eine Pizza. أنا باكل بيتزا. Ich esse eine Pizza. اسمع وكرر ورايا. Ich esse eine Pizza. رقم 2. Ich trinke eine Tasse Kaffee. Ich trinke eine Tasse Kaffee. دورك. Ich trinke eine Tasse Kaffee. Essen. بالنسبة بقى للاسم الطعام. Was isst du؟ طيب خلينا نبقى متفقين ان das Essen يعني الطعام، وبرضو Essen لوحدها ده فعل معناه يأكل. طيب لو احنا هنصرفه في المضارع يعني عادي خلاص، هقول لحضرتك دلوقتي انت بتاكل ايه، فهقول لك was ماذا، isst du ماذا تأكل. طيب لو انا هتكلم في الماضي اكلت ايه، فهقول was hast du gegessen. اسم بيجي مع verb haben، واسم بتبقى gegessen. was hast du gegessen. خلينا نعيدهم مع بعض. was isst du، was hast du gegessen. طيب لو انا بتمنى لحد اقول له وجبة سعيدة، واقول له يعني بالهنا والشفا، اقولها له ازاي بقى دي بالالماني؟ guten appetit. guten appetit. برضو من الجمل اللي محتاج ان انا اكون عارفها هو ان انا ازاي اعبر واقول انا جعان، انا عطشان. هقول ich habe Durst. Durst يعني انا عطشان. ich habe Hunger. Hunger يعني جعان. يبقى ich habe Durst يعني انا عطشان. ich habe Hunger يعني انا جعان. عندك فعل trinken يعني يشرب، وهنا برضو هنشوف لو انا عايزه اسال حد اقول له بتشرب ايه دلوقتي، فاقول له was trinkst du. was trinkst du. ولو انا عايزه اسال حد شربت ايه في الماضي هقول له was hast du getrunken. was hast du getrunken. مرة كمان was hast du getrunken. يبقى trinken في البرفكت في الماضي بتبقى getrunken، لكن essen بتبقى gegessen. تمام. لو انا عايزه اقول انا بحب اطبخ هقول ich koche gern. انا بحب اطبخ.
لو انا بقى ما بحبش اطبخ هقول ich koche nicht so gern. nicht so gern. طيب kochen هو فعل يطبخ ومتصرف مع الضمير ich koche gern. ich koche nicht so gern. سابع حاجة معانا وهي المالتسايتن. يعني ايه بقى كلمة مالتسايتن؟ مالتسايتن يعني الوجبات. مالتسايتن. ولو قلت الهوبت مالتسايتن يعني الوجبات الرئيسية. كلمة هوبت يعني رئيسي، لما بتلزق في أي حاجة بيبقى معناها حاجة رئيسي. تمام؟ يعني مثلا لو قلت هوبت مالتسايتن يعني الوجبات الرئيسية. بعد كده عندي وجبات الرئيسية زي الفروشتوك. طبعا كلهم بياخدوا das Frühstück. das Frühstück. das Mittagessen. Frühstück يعني الفطار. Mittagessen الغدا. das Mittagessen. das Abendessen العشاء. طبعا سهل خالص. Mittag نص اليوم، طبعا اللي عارف Mittag. Essen Abend Essen يعني العشاء. رقم 8 معايا وهي جملة ich warte auf dich. ich warte auf dich. والجملة دي بقولها في حياتي، انا عايزة اقول لحد انا مستنياك، هقوله ich warte auf dich. انا مستنياك. ملحوظة صغيرة، كل الجمل دي بتنفع لو انت بتتكلم مع حد بفريندلي واي، يعني حد انت اوريدي عارفه، مش بصيغة الاحترام، مش بصيغة زي. لو هو بصيغه دي هنحتاج ان احنا نغير كام حاجه صغيره. لكن زي ما انا قلت لكم، ده انا عاملاه الكورس ده هدفه انك تتكلم وتعرف تتكلم في الحياه اليوميه مع اصحابك. جات لك فرصه انك تتكلم مع حد فتعرف تتكلم في موضوع ايه. يعني هي عموما المواضيع اللي هتبقى في الكورس ده هتبقى السمول توك. هو المواضيع ان انا مثلا دلوقتي قابلت حد فعايزه افتح موضوع، فانا مش عارف افتح موضوع عن ايه، فهنا هتلاقي الافكار، هتلاقي الجمل اللي انت اصلا تبقى حافظها، هتعمل غولن شبيلن معايا. فانت ممكن مش هتحتاج بارتنر اصلا في الالماني بره، ولكن بلس لو انت عاوز دوا انتوا ممكن انت والشخص ده حد يلعب فيكو حد يلعب فيكو بي، لو ايه يعني شخص يبقى بارتنر ايه وحد يبقى بارتنر بي. طيب خلينا نكمل. احنا كنا وقفنا عند نوما اخت رقم 8. ich warte auf dich. ich warte auf dich يعني انا انتظرك. ich bin wieder da يعني انا رجعت. ich bin wieder da يعني انا رجعت. ده مثلا لو انت بتعمل شات مع حد مثلا على الواتساب، فهتقول له انا هروح، بعد كده تروح تقول له مثلا be right back، وبعد كده تقول له انا جيت تاني، فهتقولها له ازاي بقى انا جيت تاني؟ هتقول له ich bin wieder da. طيب لو عايز تقول له مرحبا بعودتك هتقولها له ازاي؟ هتقول له willkommen. willkommen يعني welcome مرحبا. تمام. willkommen zurück مرحبا بعودتك. willkommen zurück. تمام. ودول كانوا اكتر 10 جمل انا محتاجك تبقى حافظهم علشان نبدأ الغالن شبيلن. لوز جيت. طيب الغالن شبيلن انا هكون ليزا وانت هتكون ماكس. تمام. طيب بس انا دلوقتي اول مرة كل اللي انا هعمله ان انا هقرأ طبعا الاتنين. تاني مرة ان شاء الله يعني انا دلوقتي هقرأه وهبدأ ان انا اترجم. تاني مرة واحنا بنلعب الادوار انا هقرأ بس ليزا، وهسيب لك وقت تقرأ ماكس انت. تمام. بعد كده ممكن ان انت تبدأ تعمل الغنى شبيلن دي من غير ما تبص، يعني تبقى سايب الموبايل او اللابتوب جنبك، مشغل الفيديو وسامع مثلا انا بتكلم، فهسيب لك وقت تروح قايل الحاجة اللي اصول تتقال، سواء كان السؤال او الاجابة على السؤال اللي انا هسأله لك. طيب خلينا نبدأ. ماكس هالو wie geht's dir. هالو wie geht's dir. مرحبا كيف حالك، عاملة ايه؟ ليزا mir geht's gut und dir. mir geht's gut. mir geht's gut und dir. Max super, was machst du? Max super, was machst du? Lisa ich esse und du? Max ich trinke eine Tasse Kaffee. Was isst du? Ich trinke eine Tasse Kaffee. Was isst du? Ich trinke
eine Tasse Kaffee. Was isst du? Lisa, ich esse Pizza. Hast du gegessen? هو أنت أكلت؟ Nein, noch nicht. Guten Appetit. Ich habe keinen Hunger. Ich habe nur Durst. Einen Augenblick. طيب خلينا بقى نترجم اللي أنا قلته ده. Hallo, مرحبا, wie geht's dir? كيف حالك? ليزا هترد mir geht es gut und dir? أنا بخير وأنت؟ راح ماكس قال super رائع. Was machst du? ماذا تفعلي؟ راحت ليزا قالت ich esse أنا باكل und du وأنت؟ راح ماكس قال ich trinke eine Tasse Kaffee أنا بشرب فنجان قهوة. Was isst du؟ وبتاكلي ايه بقى يا بنتي؟ راحت ليزا قالت ich esse Pizza أنا باكل بيتزا. Hast du gegessen؟ هو أنت كلت؟ راح قال لها ماكس Nein لأ noch nicht لسه لأ لسه ما كلتش يعني. وراح قال لها guten Appetit بالهنا والشفا. وكمان اداها معلومة قال لها ich habe keinen Hunger أنا أصلا مش جعان. ich habe keinen Hunger أنا مش جعان. لو أنت ما بتعرفش ازاي بننفي في الألماني في فيديو موجود هتلاقيه ظاهر لك فوق دلوقتي ممكن تدوس عليه هتشوف درس النفي وهتفهم امتى بنقول nicht وامتى بنقول kein أو keinen. طيب المهم خلينا نرجع تاني. قلت ich habe keinen Hunger يعني هو بيقول لها أنا مش جعان. ich habe nur Durst يعني أنا بس عطشان. ich habe nur Durst أنا عطشان. nur يعني فقط. تمام. einen Augenblick يعني لحظة زي مومنت مال لحظة من فضلك. يعني عايزة أقول لحد لحظة هقول له einen Augenblick einen Augenblick. تمام نكمل. مهم بقى ليزا ردت قالت له اوكي ich warte auf dich ich warte auf dich Max ich bin wieder da ich bin wieder da. Lisa willkommen zurück. Max ich war Durst ich habe 1 Liter Wasser getrunken. Lisa trinken Sie täglich 2 Liter Wasser? Ja und manchmal 3 Liter. طيب خلينا كده نترجم اللي احنا قلناه. ليزا قالت له اوكي ich warte auf dich انا هستناك. راح ماكس قال لها يعني هو بقى خلاص اوكي استنيته كده. راح ماكس قال لها ich bin wieder da انا جيت يعني هو رجع خلاص. فراحت ليزا قالت له willkommen zurück اهلا بيك تاني. فكان بيقول لها ich war Durst انا كنت عطشان. war ده فعل يكون في الماضي. ich war Durst ich habe 1 Liter Wasser getrunken شرب لتر ميه لوحده. انا شربت لتر ميه. فراحت ليزا طبعا بالمناسبه دي راحت سالته trinken Sie täglich täglich يعني يوميا. ممكن استبدل täglich بايه؟ ممكن اقول jeden Tag يعني jeden Tag هيها täglich. trinken Sie täglich 2 Liter Wasser بتشرب 2 لتر ميه. فراح قال لها يا und manchmal 3 ايوه وساعات بشرب 3. طيب ليزا بقى هتبدا تقول له نكمل يلا بينا. kochen Sie gern بتحب تطبخ؟ nein ich koche nicht gern und du kochen Sie gern? nein ich koche nicht gern und du? Lisa ich koche gern. ich habe nur eine Frage. frag mal was ist Ihre Hauptmahlzeit? Frühstück. Und du? Mittagessen. Es ist 15 Uhr jetzt. Ich muss gehen, denn ich habe nach einer Stunde einen Termin. Okay, bis später. Bis später. طيب خلينا بقى نترجم الحتة دي. kochen Sie gern ده سؤال بهل بتحبي تطبخي. kochen فعل يطبخ. kochen Sie gern فراح ماكس رد قال nein لا ich koche nicht gern انا مش بحب اطبخ. und du وانتي ich koche gern انا بحب اطبخ. طبعا احنا الجمل دي بص انت انا بقى كنت بقول الجمل دي فوق ليه. فلو انت اوريدي ذاكرتها قبل ما تكمل باقي الفيديو
هتلاقيني دلوقتي وانا بقول انت فاهم اللي انا بقوله، فاهمني؟ فالموضوع سهل عليك. Ich habe nur eine Frage. انا عندي فقط سؤال. فراح قال لها frag mal. frag mal يعني اسال. لو انا بقول لحد اسال هقول له frag mal. طيب ليزا قالت له was ist ihre Hauptmahlzeit. Hauptmahlzeit يعني ايه الوجبه الرئيسيه بالنسبه لك؟ يعني احنا مثلا في اليوم، احنا طبعا عارفين احنا عندنا الوجبات الرئيسيه 3، ولكن ممكن في ناس بتاكل وجبتين بس في اليوم او وجبه واحده، او وجبه بالنسبه لهم رئيسيه، يعني ان هم ممكن ما يعدوش اليوم من غير ما ياخدوها، سواء كانت الفطار الغداء العشاء، على حسب كل شخص وشخصيته وحياته ودنيته. فماكس هيقول فروشتك الفطار، وندو فهي راحت ليزا هتقول له ميتاج اسن. ميتاج اسن يعني الغدا. فهي بتقول له، بتبص كده في الساعه فجاه فقالت اس ايست 15 ويت. هي الساعه دلوقتي ايه؟ 3. ich muss gehen. يعني ايش muss gehen؟ انا لازم اذهب. gehen يعني يذهب، ومس يعني ينبغي، يجب، سوري. ich muss gehen يعني انا لازم اروح دلوقتي. ليه بقى؟ denn يعني because علشان ich habe انا عندي nach einer Stunde بعد ساعة einen Termin ميعاد. انا لازم اروح عشان انا عندي بعد ساعة ميعاد. قالها اوكي bis später bis später. باي باي. في يعني bis später أراكي فيما عما قريب، يعني اشوفك بعد كده. اوكي طيب انا كده قرأت وترجمت. دلوقتي انا هقرأه في دويتش بس بسرعة، مش هطول خالص. بعد كده تاني مرة بقى انت لازم تبقى جاهز عشان انت هتلعب دور ماكس وانا هكون ليزا. Max, hallo, wie geht's dir? Lisa, mir geht's gut und dir? Max, super, was machst du? Lisa, ich esse und du? Max, ich trinke eine Tasse Kaffee. Was isst du? Lisa, ich esse Pizza. Hast du gegessen? Nein, noch nicht. Guten Appetit. Ich habe keinen Hunger. Ich habe nur Durst. Einen Augenblick. Okay, ich warte auf dich. Ich bin wieder da. Willkommen zurück. Ich war Durst. Ich habe 1 Liter Wasser getrunken. Trinken Sie täglich 2 Liter Wasser? Ja, und manchmal 3 Liter. Kochen Sie gern? Nein, ich koche nicht gern. Und du? Ich koche gern. Ich habe nur eine Frage. Frag mal. Was ist Ihre Hauptmahlzeit? Frühstück. Und du? Mittagessen. Es ist 15 Uhr jetzt. Ich muss gehen, denn ich habe nach einer Stunde einen Termin. Okay, bis später. bis später. طيب وبكده عملت لكم بارتنر. وانا طبعا حاولت اقلد لكم صوت ماكس بس عشان يبقى فيه اختلاف. دلوقتي انت بقى هتكون ماكس وانا هكون ليزا. يلا بينا. انا هسيب لك وقت انك تقول وهرد بس بالاجابات بتاعت ليزا. Mir geht es gut und dir? Ich esse und du? Ich esse Pizza. Hast du gegessen? Okay, ich warte auf dich. Willkommen zurück. Trinken Sie täglich 2 Liter Wasser? Kochen Sie gern? Ich koche gern. Ich habe nur eine Frage. Was ist Ihre Hauptmahlzeit? Mittagessen. Es ist 15 Uhr jetzt. Ich muss gehen, denn ich habe nach einer Stunde einen Termin. تمام احنا كده bis später اخر حاجه. تمام احنا كده بنكون خلصنا الغولن شبيلن بتاعنا.
حاول ان انت تحاول تسمعه من غير ما تبص بعد ما تخلص مذاكرته وتشوف الفيديو للاخر وتبقى خلصت. تحاول بقى انت تسمعه من غير ما تبص كده وترد عليا في الوقت اللي انا كنت سايبهولك. ما تنساش تكتب لي في الكومنتس عشان دي حاجه مهمه جدا ليا. هل الوقت اللي انا سايبهولك بين ليزا وماكس، يعني انت تسال السؤال او تقول الاجابه ايا كان انت دورك بارتنر ايه، كافي ولا محتاج وقت اكتر انك تقول الجمله؟